لو بتحس إنك مش بتنجز حاجة رغم إنك مش فاضي، في 3 ساعات في يومك بتتسرق وهم السبب فشلك. انت مش كسلان، بس بتقعد تمسك الموبايل نص ساعة، تقوم بعدها تلاقي النهار كله طار. مش كده؟ عارف الإحساس ده؟ لما اليوم يخلص وتحس إنك ما تعملتش فيه حاجة مفيدة رغم إنك كنت صاحي وموجود. أنا حاسس بيك. بالمناسبة، أنت مش الحالة الشاذة ولا لوحدك. في ملايين بيعيشوا نفس الحلقة المفرغة دي كل يوم. الإحساس ده مش جاي من فراغ، دي نتيجة طبيعية لحاجة بسيطة جداً. وقتك بيتسرق وإنت مش واخد بالك. أول ما تمسك الموبايل عشان دقيقتين بتدخل دوامة، سوشيال ميديا، فيديو، إشعار، قصة، تعليق، وفجأة ساعة راحت. تفتكرها أول ساعة؟ لأ، في غيرها 2 تانيين. انت مش مشكلتك في إنك مكسل تبدأ، مشكلتك إن دماغك مفرومة من كتر التشتت. تبدأ تعمل حاجة، تيجي إشعارات، تفتح كتاب، تفتكر فيديو، تركيزك بيطير قبل ما يوصل. وأحياناً subconsciously أنت بتضيع وقتك بنفسك. عارف ليه؟ عشان خايف تبدأ بجد فتفشل بجد. المخ البشري بيحب الحاجات المألوفة، فلو اتعودت على التشتت بيشوف التركيز تهديد، بيقفل لك كل الطرق اللي توصلك للإنجاز عشان يحميك من الخطر اللي هو التغيير. ودي أخطر حاجة، إن دماغك بيحب الزنزانة اللي هو اتربى فيها. الزنزانة دي فيها سكرول، distraction، راحة مزيفة، بس من بره هي سجن حقيقي. في خرافة عندنا كلنا إنك لازم تبقى موتيفيتد عشان تشتغل. لأ، الشغل هو اللي بيجيب الموتيفيشن، مش العكس. مش الناس اللي بتنجح دول عندهم وقت أكتر، عندهم نفس ال 24 ساعة، بس الفرق إنهم عارفين وقتهم بيتسرق فين وقافلين عليه بالمفتاح. كم مرة قلت هبدأ بكرة، بكرة جه وراح وانت لسه في نفس الدايرة؟ كفاية استنى، مفيش يوم مثالي هيجي، اليوم هو دلوقتي. أول خطوة مش لازم تبقى ثورة، ممكن تكون إنك تقفل الموبايل ساعتين، بس الفرق إنك أخدت قرار. ابدأ بحاجة بسيطة، ورقة وقلم، اكتب ايه اللي عايز تنجزه النهاردة، خطط 3 حاجات بس، وابدأ بأول واحدة. جرب دي، اقفل كل الأجهزة، اقعد في مكان هادي، خد نفس عميق 10 مرات، واسأل نفسك ايه أول حاجة هتخليني أحس إني منتج النهاردة، وروح اعملها. كل ليلة قبل ما تنام اسأل نفسك مين سرق وقتي النهاردة، وحدد إيه اللي يستحق بكرة وإيه لأ. دي المراجعة اللي هترجع لك تحكمك في يومك. عارف ياسر، شاب كان بيشتغل 4 ساعات ويضيع ال6 على الموبايل. بدأ يراقب نفسه بالستوب واتش، عارف إن 3 ساعات من يومه بتروح من غير وعي. أول ما شاف ده بعينه حياته اختلفت. هو مش أذكى ولا أقوى ولا أغنى، الفرق إنه قرر ياخد وقته بجد، قرر يراقب، يقطع، يحط حدود. قرار بسيط غير كل حاجة. كفاية تسيب نفسك للتشتت، كفاية وقت بيتسرق قدام عينيك. قولها لنفسك دلوقتي كفاية، وافتح صفحة جديدة. صدقني، الجاهزية وهم، مفيش حد بيحس إنه جاهز 100%، لكن الصدق مع نفسك هو أول خطوة لأي تغيير حقيقي. انت مش آلة بتستهلك ولا شخص عايش على هامش، انت تستحق يوم مليان إنجاز وراحة نفسية وكرامة ذاتية. تستحق تكون أفضل نسخة من نفسك. الخوف هيبقى موجود، بس كل مرة تواجهه انت بتزق حدودك شوية. الشجاعة مش غياب الخوف، الشجاعة هي انك تتحرك رغم وجوده. الطريق مش هيمشي لوحده، ولو مشيت غلط معلش، الغلطة هتعلمك أكتر من الانتظار. أهم حاجة ما تقفش. دلوقتي قدامك طريقين، يا تكمل تضيع 3 ساعات كل يوم، يا تبدأ تسترجعهم واحدة واحدة وتبني بيهم حياة تليق بيك. قوم، العالم مستني يشوف النسخة الحقيقية منك.